الله، اطيب مطبق سمك، عاشت ايدك اماني. حتى نسوي مطبق سمك، نغسل السمك ونقطعه ونتبله بملح وفلفل اسود وكاري. نحمي زيت غزير ونقلي السمك على الوجهين حتى يصير بلون الذهبي. بصل كمية زينة نقطعها مكعبات ونتبلها بملح ونوم بصلة مطحونة. بزيت السمك نحمس البصل، ورا ما يذبل نضيف الكشمش واللوز المحموس. بزيت السمك نحمس البصل ونضيف كركم وكاري ونوم بصلة. نضيف التمن والملح والماجي ونحمسه حمسة زينة. نضيف الماي ونطبخه. جدر ونصفط الطبقات، سمك حشوة تمن، سمك حشوة تمن، ونهدره. ورا نص ساعة قلبنا الجدر وهيج طبختنا صارت جاهزة.